بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا نواصل معكم في هذه سلسلة تمارين في الإلكتروتكنيك فوندامنتال 2 les machines électriques. اليوم إن شاء الله مع التمرين الأول من لا ماشين اسينكرون تريفازي. في هذا التمرين عندنا لينونسي سويفون soit la plaque signalétique d'un moteur asynchrone triphasé à cage. Donc المعلومة أنه عندي un moteur asynchrone triphasé mais à cage. Donc على بالكم بلي عندنا deux types. عندنا la machine asynchrone à cage وعندنا rotor bobiné. في la plaque signalétique هذه نقراو les indications suivantes. عندنا la tension 220 380 وحدة فيهم تكون الكوبلاج إيتوال وحدة فيهم الكوبلاج تريونغل. La fréquence راح تكون 50 Hz. Les deux courants 70 40 على حسب le couplage. Le facteur de puissance 0,83. La vitesse de rotation 725. أيضا يعطيني معلومة أخرى sachant que la résistance d'un roulement du stator est R1 est égal à 0,15 ohm. أيضا les pertes fer du stator على بالنا باللي 500 watts. Et que la tension du réseau est de 380 volts entre phases. Donc la tension هنايا لازم تنتبهوا بلي عطاري la tension composée, عطاري tension entre phases. Donc c'est une tension composée نحتاجوها بزاف من بعد. السؤال الأول إخواني الكرام يقول لك le mode du couplage des enroulements statoriques. نقراو التمرين كامل من بعد نحلوه. السؤال الثاني يقول لك أعطيني la vitesse du synchronisme et le nombre de paires de pôles par phase. السؤال الثالث يقول لك أعطيني لي بيرت باري في جول du stator. السؤال الرابع يقول لك أعطي لي لو غليسمون. السؤال الخامس يقول لك أعطي لي بيرت باري في جول دون لو روتور. وهنا يعطي لك إيبوتيز بلي بيرت ميكانيك يروحوا لزيرو ولي بيرت فار أو روتور كذلك يروحوا لزيرو سون نيغليجابل. والسؤال الأخير يقول لك أعطي لي لو روندمون. إذا نحاولوا الآن نصغر الصورة هذه باش يكفيني ليسباس. بعد ما قرينا التمرين خلوها برك باش ما نحتاجوا المعطيات ولا فقط ونجو نحاولوا نحلوا التمرين تاعنا. بالنسبه للسؤال الاول يقول لك اعطيني لو كوبلاج. اذا المبدا اللي تنطلق منه باش تحل هذا النوع من الاسئله هو لازم تعرف اول حاجه احنا لازم نحسبوا لا طونسيون سيمبل دو ريزو. اما يعطيها لك في الاكزرسيس اما تحسبها. حنا مثلا هنا عطاني لا طونسيون كومبوزي. هنا عطاو لي او باش تفهموا. هنايا عطاو لي او تاع الريزو عطاوها لي او تساوي 380. على بالكم باللي اون تريفازي عندنا دو تيب دو طونسيون. عندنا لي طونسيون سامبل et les tensions composées. حنا باش نعرفوا لي تيب دو كوبلاج لازم علينا ديما نحسبوا لا طونسيون سامبل. دونك هنا لا طونسيون سامبل تاعنا في تاع الريزو تساوي 380 sur racine de 3. C'est un système équilibré. دونك تجيني 220 فولت. هذه كيف فولت. اون فوا اخواني الكرام تحسبوا لا طونسيون سامبل تروحوا تقارنوها مع اصغر طونسيون في لا بلاك سينياليتيك. مثلا في لا بلاك سينياليتيك حنا نقراو صغيره عندي 220 عندي 380 صح. دونك انا كيفاش نقدر نهبط من 380 ل 220 باسكو انا صغيره كاع 220. دونك لي زورولمون تاع الموتور لازم نريمونتيهم ب 220 وانا الريزو تاعي فيه 380. دوك نضطر واش ندير ان كوبلاج ايتوال لأن لو كوبلاج إيتوال راح يعطيني دي طونسيون سامبل. تبعوني نفرضوا مثلا هاو الريزو تاعنا. هاو الريزو تاعنا وهنا عندي لي زورولمون. عفوا نكمل نرسم هذه. هنا لي زورولمون تاع الموتور مثلا درناهم كوبلاج إيتوال. هنا راح تكون عندك هذيك 380 تاع الريزو. مي هنايا راح تكون عندك 220. دونك لازم لا طونسيون سامبل تاع الريزو تقارنوها مع لا طونسيون صغيره كاع اللي كاينه في لا ماشين. بار كونتر تبعوني لو كان درت ان كوبلاج ايتوال كيف نديرها هنا. لو كان درت ان كوبلاج ايتوال لي زورولمون اخواني الكرام
راح يكونوا alimentés entre deux phases. دونك لي زورولمون راح يكونوا ب 380. وانا لازم ناليمونتي الموتور بلا طونسيون صغيره اللي كاينه في لا بلاك سينياليتيك. دونك هنا حنا نقولوا في لا كيستيون ان تاعنا راح ندو لو كوبلاج ايتوال. باش تفهموني اكثر راح نعطيكم مثال اخر. نفترضوا الموتور تاعنا ماشي 220 380. نفترض لو موتور تاعنا الريزون غاردو كيما راه، لكن هذا الخطره نفترض موتور واحد اخر. نفترضوا عندي ان موتور 380 410. لاحظوا معايا باللي كي نحسب لا طونسيون صافي نلقاها 220. 220 صغيره على 380 وصغيره على 410. دونك انا نضطر نحافظ على لا طونسيون هذه باش ناليمونتي بها صغيره تاع الموتور. باش نقدر نحافظ على لا طونسيون تاع الريزو 380 عندي زورولمون لازم ندي ان كوبلاج تريونغل. دونك دون سو راح ندي كوبلاج تريونغل باش لي زورولمون تاعي يبقى فيهم 380 تاع الريزو. دونك هذا هو المبدا في هذا النوع من التمارين. صح. نعاودو نرجعو للتمرين تاعنا. السؤال اللي بعده سؤال بي يقول لك اعطيني، اذا هذا خلاص فريناها. بي يقول لك اعطي لا فيتيس دو سينكرونيز اي لو نومبر دو بير دو. اذا في هذه الحاله كيفاش نحسبوا نفضل نمحي باش ما نبعدش بزاف على الصوره هذه نحتاجها. اذا لا فيتيس دو سينكرونيز، حنا على بالنا بلي لا فيتيس دو سينكرونيز اوميغا اس تساوي 2 بي fois f sur le nombre de paires de pas. Donc هي هذه 2 بي هذه 50 هرتز عطاوها لي فوا 200 فوا 3.14 دونك هي 314 sur le nombre de paires de pas. واللي هي كذلك هذه براديان بار سكوند. لو نخدمها بالتول بار مينوت راح تجيني 3000 sur nombre de paires de pas. إذا أنا على بالي بلي لا فيتاس دو سينكرونيزم تنقص كل ما يزيد نومبر دو بير دو بور. تخيلوا معايا إخواني نخدم ان طابلو. هنا نومبر دو بير دو بور، هنا لا فيتاس دو سينكرونيزم. نهار هذا يكون واحد، طبعا راح تبقى 3000. نهار راح تكون اثنين، راح تكون 3000 سور 2 دونك 6500. نهار راح تكون 3 3000 سور 3 6000. نهار راح يكون نومبر دو بير دو بور 4 راح تكون 750. هذه بيان سور نخدم هنا بالتور بار مينوت. انا ما عنديش القانون هذا، ما نقدرش نستعمله. على جال عندي مجهولين، انا نحتاج لا فيتاس دو سينكرونيزم وايضا مطلوب لو نومبر دو بير دو بار. دونك ما نقدرش نستعمل لا فورمول. واش ندي؟ نروح نعتمد على الطابلو هذا اللي رسمته ونقارن، نشوف لا فيتاس اللي عطاوها لي هما. شوفوا لا فيتاس اللي عطاوها لي شحال، 725. اقرب سرعه 725 هي 750. اذا نقول الجواب تاعي لا فيتاس دو سينكرونيزم هي 750 ونومبر دو بير دو بول هو 4. الان طرحوا لي سؤال وعلاش بديت اقرب سرعه؟ عادي، لانه انا نعتمد على لو غليسمون. لو غليسمون على بالي بلي هو صغير على الواحد اللي هو اوميغا اس ناقص اوميغا على اوميغا اس، ولا ان اس بالتور بار مينوت ناقص ان على ان اس. يعني نخدم بالتور بار مينوت. دونك انا على بالي بلي الغليسمون راح يكون اصغر من الواحد. دونك انا على بالي بلي لا فيتاس هذه قريبه جدا لا فيتاس دو سينكرونيزم. دونك اقرب سرعه لا فيتاس دو سينكرونيزم، عفوا اقرب فيتاس دو سينكرونيزم السرعه تاع الدوران اللي مدوها لي هي التي تمثل لا فيتاس دو سينكرونيزم. انا السرعه اللي عطاوها لي هي 725، اقرب لهذه بين 3000 و 1500 و 1750. طبعا تقدروا تكملوا 5 6، ولكن الاقرب حنا 750. لازم تكون كبيره عليها شويه، ما تكونش تحتها، لانه رانا موتور مانا جينيراتريس. دونك نتوما 725 هي اقرب 750
هي أقرب سرعة ل 725. هذا إخواني فيما يخص السؤال الثاني. إذا هذا السؤال الثاني أيضا رانا جاوبنا عليه. السؤال الثالث إخواني يقول لك لي بيرت بار إيفي جول جوستاتور. بيرت بار إيفي جول أوستاتور. الفاصل كذلك باش نقردي المساحة الكافية باش نكتب، مانيش حاب نضيع الصورة تاع التمرين. السؤال الثالث يقول لك لي بيرت، عفوا، يقول لك لي بيرت بار إيفي جول جوستاتور. دونك بيرت بار إيفي جول هو بيسانس بار إيفي جول تساوي 3 لا ريزيستانس تاعنا R1 فوا إي أو كاري. لا ريزيستانس عطاوها ليها ياك. لو كورون ندي مادام ندي 220 ندي 70. دونك هذا 60 دوري هذا 60 دوري. 3 علاش دينا 3؟ جا عندي ان موتور اسينكرون تريفازي. سيت ان موتور إكيليبري دونك 3 فاز ايدونتيك. دونك ندير ديريكتومون 3 ار اي او كاري. هنايا طبعا راني كوبلاج ايطوال. لو كان عندي كوبلاج تيريون اخواني كان ندي فورمول واحده اخرى. اجا لو كورون في الكوبلاج ايطوال لو كورون اللي يفوت في نورمالمون هو لو كورون دو لين. بار كونتر في الكوبلاج تريونغل يكون لو كورون دو فاز. بالتالي المعادله تختلف قليلا، يدخل فيها راسين دو تروا برك. المهم نشوفوا ان شاء الله تمارين. اذا كل شيء موجود نقدروا نحسبوها ونقدروا نقولوا باللي ايضا السؤال الثالث جاوبنا عليه. الآن السؤال الرابع يقول لك أعطيني لو غليسمون. لو غليسمون المفروض كنا شفناه من قبيل، عفوا لو غليسمون هو لا فيتاس دو سينكرونيزم موان لا فيتاس دو روتاسيون سو لا فيتاس دو سينكرونيزم إذا حبيت تخدم بالراديان بار سكوند، وتساوي 1 دو سينكرونيزم ناقص 1 لا فيتاس دو روتاسيون على 1 دو سينكرونيزم إذا حبيت تخدم بالتور بار مينوت. النتيجة تكون نفسها. الآن يقول لك أعطيني لي بيرت بار في جول دون لو روتور sachant que les deux sont négligés. إذا واش راح ندير أنا؟ نجي نعتمد على اون فورميل على بالي بلي تعرفوها، اللي هي تقول بلي لي بيرت جول روتوريك يساوي لو غليسمون فوا لا بيسونس électromagnétique. Donc il suffit de calculer la puissance électromagnétique. وطبعا هما سهلوا لي المهمة لما قالوا لي هاد لي بيسونس يروحوا بزيرو. كيفاش نحسب الان لا بيسونس الكترومغناطيسيك؟ باش تعرفوا كيفاش نحسبوها لازم نعاود نذكركم في لو بيلون دو بيسونس، لانه كي نعاود نرجع لكم لو بيلون دو بيسونس رسميا راح تفهموا. لو بيلون دو بيسونس واش يقول تكون عندي لا بيسونس ابسوربي بار لو موتور سي اون بيسونس الكتريك. مثلا عندي ان فونكسيونمون موتور لا بيسونس ابسوربي سي اون بيسونس الكتريك و لا بيسونس اوتيل راح تكون اون بيسونس ميكانيك. اذا اخواني الكرام هذه هنا راح نخسر دو بيسونس، نخسر لي بيرت جول ستاتور ونخسر لي بيرت جول عفوا لي بيرت فار ستاتور. هذا ما يعطيني لا بيسونس الكترومغناطيسيك. ثم هذا لا بيسونس الكترومغناطيسيك نزيد نخسر ايضا هنا دو تيب دو بيسونس او حتى 3. نخسر لي بيرت جول روتوريك بيسك لا بيسونس الكترومغناطيسيك سموها لا بيسونس ترانسميس او روتور، هي نفسها اللي تروح لو روتور. ثم نزيد نخسر عفايس في الروتور باش نحق لا بيسونس اوتيل. وهنا لي بيرت فار روتور، ونزيد نخسر ايضا لي بيرت ميكانيك سبت لي فروتمون لا رولمون مثلا باش نتحصل على لا بيسونس اوتيل. اذا بالاحمر هو كل الضايع لي بيرت سون دي بيسونس بيان سور. لهنا شوفوا اخواني الكرام، لو تلاحظوا في المربع هذا واش قال لي بيرت ميكانيك ولي بيرت فار او روتور سون نيجليجابل، وانا حسبت لي بيرت جول. دونك انا عطاو لي ايضا شوفوا معايا عطاو لي لي بيرت فار او ستاتور عطاوهم لي لي بيرت جول ستاتوريك حسبتهم. لو نقدر نحسب لا بيسونس ابسوربي نقدر نحسب لا بيسونس الكترومغناطيسيك بمفهوم، بمعنى انه لاحظوا معايا باللي لا بيسونس ابسوربي موان بيرت جول ستاتوريك واش نخسر موان بيرت فار ستاتوريك، هادو اللي خسرتهم راح يعطوا لي لا بيسونس الكترومغناطيسيك. هكذا نقراو هذيك لابارتي.
دونك نقدر نحسب لا بيس الكترومغنيتيك بهذه لا فورمول اللي جبناها من لو بينون. اللي يبقى لنا اخواني الكرام المجهول تاعنا هو لا بيسونس ابسوربي ما عنديش، ولكن كل المعطيات عندي باش نقدر نحسبها. تروح تطرح السؤال تاعك لا بيسونس ابسوربي تساوي ماذا؟ تساوي 3 في اي كوس في. اسكو لا طونسيون عندي؟ طبعا عندي 220 380 سور راسيون تو 3 هضرنا عليها لانه كوباج ايتوال. اسكو لو فاكتور دو بيسونس عندي؟ اسكو لو كورون عندي كي ديت كوبلاج ايتوال قلنا عندي 70. هاوليك لو فاكتور دو بيسونس عطاهولي، هاوليك لو كورون، وهاوليك لا طونسيون. دونك عندي كل المعطيات الكافيه باش نحسب لا بيسونس ابسوربي. ايضا نقدر نحسبها بلا طونسيون كومبوزي، ولكن ندير لا راسين دو 3 يو اي كوس في. اذا لا بيسونس ابسوربي نقدر نحسبها. اين فوا نحسب لا بيسونس ابسوربي نقدر فاسيلمون نحسب لا بيسونس الكترومغنيتيك. اين فوا حسبت لا بيسونس الكترومغنيتيك نقدر فاسيلمون نحسب لي بيرت جول روتوريك. هذا فيما يخص السؤال نتاعنا المتعلق بلي بيرت جول روتور. يقول لي بعدها حسب لي لو روندمون. شوفوا معايا هنايا، طبعا هذا جاوبنا عليه خلاص، هذا جاوبنا عليه. الان يقول لك احسب لي لو روندمون. لو روندمون اخواني الكرام سهل جدا. صغر باش تبقى لي البيرو هذا قدامي هنايا. ايوا لو بيرو هنايا. لو روندمون هو لا بيسونس utile sur la puissance absorbée. La puissance absorbée elle est calculée. دونك كيفاش نحسب لا بيسونس utile؟ لا بيسونس utile نستعمل هذا لو كاري. مقبل استعملت لو كاري الفوقاني، انا نستعمل هذا لو كاري. هو قال لي بلي هذه عفوا هذه بيرت في الروتور قال لي سون نيجليجابل، والميكانيك قال لي نيجليجابل، وانا هذيك لا فورمول نقدر نستعملها. هذا لو كاري واش نفهم منه عفوا لازم نفاصي بعد ليش نفاصي. الكاري هذا واش نقدر نكتب منه؟ نقول لا بيسونس الكترومغنيتيك كي نخسر منها البيرت جول روتور، ونخسر منها البيرت في الروتور، ونخسر منها البيرت ميكانيك، راح يعطيني لا بيسونس utile. هو سهل لي المهمه في لينونسي، قال لي هذه تروح بزيرو وهذه تروح بزيرو، دونك هذه عندي وهذه حسبتها. دونك مباشره نكتب لا بيسونس utile، يعني نقدر نحسبها اللي هي لا بيسونس الكترومغنيتيك موال بير جول روتوريك. اون فوا نحسبها نقدر نحسب لو روندمون نتاعي. الى هنا وصلنا الى نهايه التمرين الاول سور لا ماشين اسynchron. الى تمرين اخر ان شاء الله. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.